باعتبارهم أسلاف أقدم القبائل في منطقة كاناس، يعد تمجيد ديارهم الجميلة بالأغاني تقليدا قديما لم يغيره أبناء توا حتى الآن. تربض القرية التي يعيشون فيها في أقصى شمال المناطق الغربية الصينية، وهي خامو، المكان العابق بنكهة التراب والغابات الجميلة. تقع خامو في منطقة جبال التاي بمحافظة بورجين في شمال شنغيانغ. إنها حوض واسع بين الجبال تتجاوز مساحته الكلية 3000 كيلومتر مربع. نهر خامو ينبع من نهر جليدي وجبل ثلجي يبلغ طوله الإجمالي 20 كيلومترا. تتدفق مياهه القارسة البرودة من الشمال الشرقي إلى الجنوب الغربي طوال السنة، عندما تخترق مياه النهر الصافي النقي الجسور المعلقة فوقه بفرح عميم، تحول دائما هبات الطبيعة إلى ألحان بهيجة. تتناثر البيوت الخشبية الرائعة فوق المصاطب الجبلية بشكل منظم، يتصاعد الدخان متموجا، وتسير الأبقار والأغنام في الطريق الصغير بارتياح واطمئنان. يبدو أن كل القرية نائمة بشكل عميق، لكنها في نفس الوقت مفعمة بالنشاط والحيوية. تتدثر بين جنبات قرية خامو الواقعة في الحوض أقدم قبيلة بدوية في شمالي الصين، ألا وهي أبناء توا، وكانوا منعزلين عن العالم الخارجي لفترة طويلة، وعاشوا معتمدين على أنفسهم في الكساء والغذاء من خلال الرعي والصيد. لذلك يحملون لقب جمهور الغابات ولقب قبيلة السحب. حسب السجلات التاريخية، تجمع أسلاف قبيلة توا في البداية في جنوب بحيرة بايكال الحالية وبجوار ساينانلين في الحوض الأعلى لنهر يانيسي. في أوائل فترة أسرة هان الغربية خضعوا لحكم الهون بشمالي الصين، وفي حوالي القرن الرابع أصبحوا تحت قيادة قبيلة توبا شيامبي التي انتقلت إلى الغرب، حتى نهضت قبيلة توغو في عهد أسرتي سوي وتانغ في القرن السادس الميلادي، وتأسست دويلة توجو خان القوية فيما بعد. حتى الوقت الراهن تعلق صورة جنكيز خان في وسط كل بيت خشبي لأبناء توا، ويضم أبناء توا أنفسهم إلى القومية المنغولية، وقد يرجع سبب ذلك إلى تقديسهم لهذا الرجل، وفي اعتقادهم أنه يتمتع بسمعة عالية في أرجاء العالم، وهو رجل سماوي يحفظ أحفاده وينظر إليهم في الجنة البعيدة. في الواقع بالمقارنة مع المنغوليين الذين يعيشون في المروج المنغولية، كان أسلاف قبيلة توا يقضون حياتهم في الجبال الشمالية الأكثر برودة، وكانوا لا يعتمدون في حياتهم على تربية المواشي والدواجن، وإنما على القنص وجمع الثمار. خامو تعني في لغة توا أفضل قطعتين من اللحم بكتفي الدب الأسود. يقال إنه قبل زمن بعيد جاء أسلاف قبيلة توا إلى خامو، لكن قطعان الدببة السوداء التي كانت تظهر حينا بعد حين جعلتهم يشعرون برعب وفزع. لذلك برز بعض القناصين الشجعان من بين صفوف أبناء توا
وقتلوا تلك الدببة السوداء ووزعوا شحومها على كل أهل القرية. ومنذ ذلك الوقت عاش الناس حياة مريحة، فحملت القرية لقب خامو. يتصاعد الضباب الأبيض الساحر بين الجبال والأودية في الصباح حينا بعد حين، فيبدو أن حجاب الفتاة يخفي وجهها الجميل. عندما تتسلل أشعة الشمس إلى أرجاء قرية خامو يتبخر ويطير هذا الضباب الصباحي. في هذا الحين إذا ألقيت نظرك إلى بعيد يمكنك أن ترى بوضوح المناظر الرائعة والعظيمة. في القريب تتناثر البيوت المثلثة لأبناء القرية بين أودية الجبال مثل نجوم السماء، ويعتبر هذا مقصدا يرغب عدد لا يحصى من هواة التصوير في الاقتراب منه والتمتع به، إذ إن هذا المكان في رأيهم يضاهي الجنة. البيوت الخشبية ذات الرؤوس المثلثة والقواعد المربعة أبرز معالم خامو. هذه البيوت الخشبية التي يطلق عليها الرعاة المحليون اسم مو كلانغ ليست فقط دافئة في الشتاء ومنعشة في الصيف واقتصادية وعملية، بل تعتبر أيضا منظرا رائعا يعكس العادات والتقاليد التي يلتزم بها أبناء توا. بناء هذه البيوت لا يحتاج إلى وقت كثير وليس معقدا، ولكنه لا يفتقر إلى التصميم. يمكن في أحوال كثيرة إنجاز بناء أجزائها الرئيسية بتعاون 2 أو 3 من الرعاة وباستخدام الأدوات البسيطة خلال 2 أو 3 أيام. يتم بناء هذه البيوت باستخدام الأخشاب المستديرة المحلية بعد إزالة أغصانها وقشرها. تجميع هذه الأخشاب المستديرة لا يحتاج إلى حديد الخرسانة والأسمنت أو أي مادة معدنية، بل يتم تثبيتها بفتحات سلمية الشكل تقطع وتحفر يدوية. يتجسد ذكاء أبناء توا تجسيدا تماما في عملية بناء بيوتهم. يجمعون النباتات الطحلبية التي تنمو بكثرة في الغابات ويلصقونها بين الأخشاب المستديرة، حيث تستطيع النباتات الطحلبية التي تنمو بسرعة عندما تجد الماء أن تمتصه وتمتن الأخشاب المستديرة بشكل وثيق لتسد الثغرات القائمة بينها. لتسهيل سقوط الثلوج المتراكمة في الشتاء يبنى السقف ليكون على شكل مثلث. بسبب الانحدار الكبير للسقف عندما يصل عمق الثلوج المتراكمة ووزنها إلى حد ما تتساقط ذاتيا من السقف. في الوقت ذاته يمكن للثلوج الذائبة في الأسفل أن تسيل من المجرى الممتد من الرأس الحاد، لذلك من الصعب أن تتسلل مياه المطر إلى داخل البيت حتى في موسم العواصف الممطرة. في الماضي كان أبناء توا يحبون بناء بيوتهم الخشبية بجوار الأنهار والبحيرات وفي الغابات والمروج، وذلك لتسهيل الرعي والحياة، كما يمكن نقلها في أي وقت حسب الحاجة عند النقل، ويمكن تحويلها إلى مكان آخر خلال فترة قصيرة بمجرد وضع علامة واضحة على كل قطعة خشبية مستعملة لبناء البيوت. أبناء توا يحملون بيوتهم على عربة الخيل، ويقع البيت أينما يصل الخيل إليه. بالفعل ظل التاريخ الحقيقي لأبناء توا محملا بلغتهم الخاصة ومجسدا لما يلتزمون به من العادات والتقاليد ومخفيا وراء تفاصيل حياتهم المختلفة. إذا رغبت في معرفة وملامسة ثقافاتهم الوسيلة الوحيدة هي الاقتراب منهم والذهاب إلى حياتهم عن كثب،
عليه ندخل قرية خامو التي يبدو كأنها تقع في عالم خيالي. خامو اليوم أضحت أكثر القرى جذبا للزوار في منطقة قاناس السياحية، كما صار هذا العدد الكبير من الزوار منظرا جديدا آخر في خامو، ويتمكن كل قادم إلى هنا أن يدخل إلى أعماق نفسه بسرعة ويجد وسيلة مميزة لراحة نفسه، ويعتبر ذلك أمرا طبيعيا وصحيا وينتمي إليك فقط. في موسم الرواج السياحي تستقبل ميخوا التي تتمتع بصوت رخيم عددا كبيرا من الزوار كل يوم في بيتها. بالنسبة للزوار يعد الجلوس في بيوت أبناء التوة الخشبية التي تكون دافئة في الشتاء ومنعشة في الصيف وتجربة نمط حياتهم المتميز تجربة حيوية جديدة لهم. في عام 1998 صارت أسرة ميخوا أول أسرة من قبيلة توا في منطقة قاناس السياحية تستقبل الزيارات العائلية في ذلك الوقت، وكان مدير الزيارات العائلية هو أبو ميهوا الشيخ أراداشي. صار مستوى ميهوا في جادة الصينية أعلى بكثير من الآخرين في القرية بفضل سياحة الزيارة العائلية، وتتمنى أن يجعل أبناء توا الذين ظلوا لغزا في أذهان الزوار واقعيين وحيويين من خلال زياراتهم إلى العائلات المحلية. أكثر شيء إعجابا هنا هو العرض الذي يقدمه أخوها من كيي. ينبثق الصوت المنخفض والواسع من مزمار خشبي بسيط ويتردد في الأجواء. يعد هذا المزمار نوعا من الآلات الموسيقية القديمة جدا لأبناء توا، والذي يصنع بالقصب، ويمكن لصوته المديد أن يجعل كل مرء يصغي إليه يشعر بنشوة عميقة، لذلك يطلق عليه الناس لحن الطبيعة. كان والد من كايي الشيخ أراداشي الابن الوحيد من قومية توا في قاناس الذي يستطيع أن يصنع ويعزف تشول، ومعظم الأغاني التي كان يعزفها ويعرضها أبدعها بنفسه.
Boşoğlu tıbalar burun ende kanca tutkan desen de şoğlu bir mınca bir mal istep mal aygap jorun kişende bir buran şuurgan mümkün jororda bir çağay bir nıttırardın bunu gider bunu tıtınap resim iste olur barda bir jede bir çıtkan jona ağırsın bir murgu der tıbagı jaysa mandalış der de şoğunun adı. منذ 17 من عمره بدأ مينكاي يتعلم صنع التشور وعزفها على يد أبيه. يبدع قطعة جديدة لنفسه كل سنة كلما صنع التشور. يعتقد أبناء توا أن التشور لحن الأرض ووسيلة للتبادل بينهم وبين الطبيعة، وعندما كان كثير من الرعاة يعزفونها في غابة الأشجار كانت الطيور تأتي لمصاحبة هذه الموسيقى الجميلة. يبدو أن هذا الصوت الجميل والرخيم يعود بالناس إلى آلاف السنين الماضية ويستعرض ما مر به أبناء توا في التاريخ. في نهاية شهر سبتمبر نزل أول ثلج في قاناس، فغطت الثلوج البيضاء الغابات والجبال، وتوارى الخريف الجميل في غمضة عين، وبدأ الشتاء القاسي والطويل منذ ذلك الوقت. يرفرف الضباب الخفيف في سماء الوادي مثل عالم الأحلام، وتعلق على الأشجار بجوار المياه كثير من الذوائب الجليدية، فيبدو كأنها أعمال فنية نقية وصافية. لكن في مكان آخر غير بعيد عن هنا مشهد مختلف تماما مفعم بالحركة والنشاط. تجرى هنا مسابقة مبتكرة وممتعة للتزلج، ألا وهي بطولة خامو للتزلج القديم والصيد التي تقام سنويا. تشارك في مباراة العام الجاري 8 فرق وأكثر من 40 لاعب تزلج، كلهم رعاة محليون في قاناس. حسب قواعد المباراة على اللاعبين أن يلبسوا الزحلوق القديمة التي تصنع بالجلد والفرو، ويحمل الحقيبة الجلدية التي يبلغ وزنها 20 كيلوغراما، ويقوم برحلة طويلة شاقة بعد اجتياز الجبال والأودية. يبذل اللاعبون أقصى جهودهم للركض والتزلج على الثلج. ينبغي لهم أن ينزلقوا 3 دورات في الخطوط المحددة، ويطلقوا سهما بعد انتهاء كل دورة من التزلج. لا يجوز بدء الدورة التالية إلا بعد أن يصيب السهم الهدف. إذا لم يصب الهدف تفرض عقوبة على اللاعب بأن يسلك طريقا آخر أطول. مع وصول عدد متزايد من اللاعبين إلى منطقة الرمي أصبح ميدان السباق حاميا وحماسيا، يصرخ الجمهور بالهتافات كلما أصاب السهم الهدف. بعد سلسلة من المسابقات الحامية جاء الوقت الأكثر تأثيرا وإثارة. وجه الناس أنظارهم إلى قمة المنحدر، من سيصل إلى النقطة النهائية أولا؟
يغطي الصقيع الجليدي شعر البطل وجسمه، يبدو كأنه بطل ظافر يلتف حوله حشود الناس، يتسابق الناس إليه للتعبير عن التهاني المخلصة. صار الولع الأبدي بالثلج والجليد غريزة وطبيعة للمحليين وجزءا لا غنى عنه في حياتهم. عندما تصبح الجبال مغطاة باللون الأخضر وتعود كل الكائنات إلى الحياة مرة أخرى، يستعد أبناء توا للاحتفال بأكبر أعيادهم، عيد أوباو. اليوم رغم أن عدد أبناء توا الذين يعيشون داخل حدود الصين أقل من 3000 نسمة، ما زالوا يحافظون بشكل سليم على ما كانت تلتزم به القبيلة القديمة من المفاهيم القبلية والعقائد الدينية. تقام أشكال شتى من النشاطات الدينية لتقديم القرابين كل سنة، يعد عيد أوباو الأهم منها. في أحوال كثيرة تقام هذه النشاطات الدينية في منطقة بحيرة ياتسا. في هذا اليوم وفي مرتفع المرج الساحلي الواقع بشمال غربي بحيرة ياتسا، يشتغل رعاة القرية على قدم وساق قبيل حلول أيام العيد، ويقومون بالأعمال التحضيرية الأخيرة. بسبب اختلاف مواعيد ذوبان الثلج يتم تحديد موعد عيد أوباو دائما حسب تغير المناخ. كان أسلاف قبيلة توا يتخذون السماء والأرض كمنبع حياة الإنسان، فعبدوهما عبادة كبيرة، لكن بسبب عدم وجود صور مفصلة لآلهة الأرض والسماء كانوا يكدسون أوباو الكوم الحجرية أو الطينية أو الخشبية كرموز لها. مع مرور الأيام صارت أوباو شيئا مقدسا يعبده الناس الذين عبروا عن عبادتهم للسماء والأرض والتوسل إلى الآلهة من خلال تقديم القرابين لأوباو. يحرص أبناء توا على كل ما تمنحه الطبيعة حرصا كبيرا، لا يدوسون عشبا ولا يقطعون الشجر حسب أهوائهم، يعتبرون الغابات والأشجار البسيطة موجودات خصبة جدا في حياتهم العادية، ويدركون ويمارسون مبادئ التوازن. بعد تزيين وزخرفة أوباو يتسلق المسن من قبيلة توا بنفسه إلى قمة أوباو للتوسل إلى الآلهة. عيد أوباو هو عيد أبناء توا لتقديم القرابين إلى الأرض والسماء ومخلوقات الطبيعة. يضع الناس ما صنعوه بأنفسهم من الخمر مع الحليب وعجين اللبن أمام الآلهة. تبدأ مراسم تقديم القرابين، تشعل النار أمام أوباو، ويرتل أحد اللامات الأسفار المقدسة. يمسك كل واحد من أبناء توا الجزية المقدمة إلى الآلهة في يديه، بينما يتجاذب مع ما تلاه اللام حينا بعد حين. يعلق الناس شرايط الأقمشة الملونة التي ترمز إلى هذا، وهو منديل الترحيب على أغصان شجر البتولة، بينما يقدمون النذور ثم يدورون حول أوباو باتجاه عقرب الساعة 3 دورات، وفي الوقت نفسه يقدمون الخمر مع الحليب وعجين اللبن إلى أوباو بغية الحصول على عناية الإله. يكون مشهد الاحتفال بعيد أوباو مهيبا وجليلا، بالإضافة إلى أبناء توا يتدفق إليه كثير من المنغوليين
وأبناء القوميات الأخرى في محيط عشرات الكيلومترات، ويجتمعون أمام أوباو، وبعد انتهاء مراسم تقديم القرابين يجتمع الناس ويرفعون كؤوسهم ويشربون سويا ويتبادلون أطراف الحديث، حتى يقوم بعض مطربي القوميات بعرض أغنيات أبناء توا لزيادة حماسة الناس. يبدو أن الزمن تأثر بذلك فتوقف ولم يترك أي أثر للأيام الماضية هنا. إنه أمر عظيم جدا أن يستطيع أبناء هذه القومية التي ليست لها لغة مكتوبة الحفاظ على أسلافهم وتاريخهم في مئات السنين المنصرمة من خلال اندماجهم السليم مع الأرض والسماء.